انا والله عجيب. انا بالسجن وكانت عندي علاقة ويا بنيه، اجتني الوالدة بالمواجهه قالت لي: يمه، ترى فلانه طلعت تحب اخوها بالرضاعه، هي عندها اخو بالرضاعه ساكن هنا. يابا، صلى على محمد. قالت: والله العظيم طلعت تحبه وكاتله روحها عليه. ليش؟ انت من صدر واحد رضعت سوا، فلفلت عليه، يعني ماكو واحد غيره. المهم، كتبت هاي القصيده، لكن بعيدة عن الموضوع هذا. تقول: من تمر سلم يا ابو قلب الحنين، او كلمة شلونك تظل بداخلي. انا اذكر من قلت لي روح روح، وما طفت من قلت لي روح سجارتي. بالسكر بالصاحة ذكرك ما نسيت، وانت شو بسرعة نسيت حكايتي. ساءت الحالة ولك يوم المشيت، الميل واقف وانا فر بساعتي. كلها صيادة، العشق قسمة ونصيب، الروجة جتني وكسرت سنارتي. زارع البستان وامتان الحصاد، ومن رحت ما شفت من فلاحتي. قصة العشاق صوب وانا صوب، ما حد سواها مثل سوايتي. واقف وبالباب ادق والطم عليك، مثل صاير تحكي بيا ولايتي. واهلي حبسوني بغرفتي عالتهيد، وقمت اشوفك نايم بجربايتي. وامي تقول لي: يا واثق لا تموت، عوفها الراحت يا بعد عبايتي. كنت اقول انا ما يخوني، يحبني حيل، وهسه صاير يمشي ويا كتالتي. روح، ما اريدك يا ابو طبع الرخيص، انا غالي وعلمت شرايتي. ما اشيلك، طحت من عين بعد ما اشيلك. ادخيلك ادخيلك، الف نوبة من تقل دخيلك، الف نوبة من تقل دخيلك.